بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم إلى هذا الفيديو الذي سنتحدث فيه بإذن الله تعالى عن ترقية الذاكرة للحاسب المكتبي أبل آي ماك 27 بوصة بدقة 5K. هذا الموديل هو الموديل الأساسي في إصدار 27 بوصة، وفيه معالج i5 والذاكرة 8 جيجا بايت، وسنقوم بترقيته إلى 32 جيجا بايت. وأهم ميزة في هذا الحاسب هو دقة الشاشة التي تبلغ 5120 في 2880 بكسل، بمعنى أن هذه الشاشة تتكون من أكثر من 14 مليون بكسل. الإصابات الأخرى لهذا الحاسب الموجود لدي الآن هو قرص صلب بحجم 1 تيرا بايت، 7200 دورة في الدقيقة. وعندنا معالج رسوميات AMD Radeon M380 بذاكرة 2 جيجا بايت. اشتريت هذا الحاسب من مكتبة جرير ضمن حملة عروض كانوا يقدمونها، وبقية التفاصيل موجودة في الوصف تحت هذا الفيديو. استخدام جهاز حاسب بالشاشة بهذه الدقة هو باختصار متعة حقيقية، خصوصا لمن يتعامل مع الصور بشكل كبير. هذا الحاسب يأتي بذاكرة 8 جيجا بايت موزعة على منفذين، كل منفذ فيه 4 جيجا بايت. سنقوم بإخراج هذه الذواكر واستبدالها بأربع ذواكر في المنافذ الأربعة، كل ذاكرة حجمها 8 جيجا بايت، وبذلك يكون مجموع 32 جيجا بايت، وهو الحد الأقصى الذي تنصح به أبل، علما أنه يمكن تثبيت ما يصل إلى 64 جيجا بايت في هذه المنافذ الأربعة. الخطوة الأولى هي إيقاف تشغيل، ثم فصل سلك الطاقة الكهربائية. إذا نبدأ الآن بفصل التيار الكهربائي. وكما نلاحظ هنا وجود هذا الزر، بمجرد الضغط عليه يتم فتح هذا الباب الخاص بتغيير الذاكرة الرئيسية. إذا الآن قمنا بوضع الحاسب على الشاشة، والآن نقوم بضغط هذا الزر بقوة حتى يفتح الباب كما نلاحظ الآن. أول ما نزيل هذا الباب لاحظ وجود الذاكرة، ثم نقوم بإبعاد هذه الأذرع حتى يفتح المكان وتكون جاهزة للإخراج، إخراج الذاكرة ووضع الجديد. توجد على باب الذاكرة رسومات توضح كيفية إدخال وإخراج بطاقة الذاكرة أو شرائح الذاكرة. هذه الزاوية موجود الذاكرتين في المنفذ الأول والثالث تقريبا، بينما الثاني والرابع خالية من وحدات الذاكرة. سنقوم الآن بإخراج الذاكرة الموجودة. الذاكرة الأولى حجمها 4 جيجا بايت، ثم الذاكرة الثانية. والآن المنافذ الذاكرة الأربعة كلها خالية، والقديمة أخرجناها إلى الخارج. شرائح الذاكرة الجديدة اشتريتها من موقع أمازون، وهي تقريبا بمبلغ $107 تقريبا، وهي متوافقة بحسب البائع مع هذا الإصدار من الآي ماك، ولأن هذا الإصدار يتطلب مواصفات معينة في الذاكرة من حيث السرعة والنوع،
فسنقوم الآن بفكها وتركيبها في المنافذ الأربعة. نقوم الآن بتركيب أول ذاكرتين، ونستعين بوجود الفتحة هذه حتى تدلنا على مكان التركيب الصحيح الموجود هنا في الجزء الأيمن. يفترض استخدام معصم الخاص بالكهرباء الساكنة عند لمس هذه المكونات. تركيب الوحدة الأولى، بهذا الشكل، ثم الثانية بهذا الشكل، ثم الثالثة بهذا الشكل، الرابعة والأخيرة بهذا الشكل. ثم نقوم بتحريك حتى يثبت مكانه، تحريك الأذرعة. هذه الآن الذواكر الأربع أخذت مكانها في منافذ الذاكرة الأربع، وسنقوم الآن بإغلاق الباب وتشغيل الحاسب. بهذه الطريقة نكون انتهينا من تركيب الذواكر الأربع الجديدة، وسنقوم بتشغيل الجهاز واختبار عملها وأدائها. تشغيل الجهاز، والجهاز يعمل بشكل جيد، وسندخل الآن إلى الحساب ونشاهد آثار ترقية الذاكرة على أداء. الآن على الشاشة اكتشف الحاسب الذاكرة الجديدة، ومجموع الذاكرة الآن هي 32 جيجا بايت موزع على 8 وحدات، وكافة فتحات الذاكرة قيد الاستخدام حاليا كما نشاهد كما هو مكتوب الآن. سنقوم بتشغيل برنامج الفوتوشوب ونشوف هل يعمل بشكل أسرع. إذا أسرع كما لاحظ، أسرع من قبل ترقية الذاكرة، وهذا يدل على أن ترقية الذاكرة مهمة. فإذا رغبت في شراء واستخدام هذا الحاسب بالذات اللي هو 27 بوصة، لأن موديل 21 بوصة لا يسمح لك بترقية الذاكرة، أما هذا الموديل ففيه منفذ أو باب خلفي لترقية الذاكرة، فأنت اشتري الموديل الأساسي الذي يضم 8 جيجا بايت، ثم قم بشراء ذاكرة متوافقة معه وقم بتركيبها، لأن هذا سيوفر عليك الكثير من أن تشتري الحاسب مباشرة بذاكرة مرتفعة، لأن سعره سيكون مرتفع. أستخدم باقة التصوير الفوتوغرافي من أدوبي، وفيها أحصل على تطبيق أو برنامج فوتوشوب وبرنامج لايت روم مقابل اشتراك شهري يبلغ 37 ريالا، وهذا بالإضافة إلى مجموعة من التطبيقات على الأجهزة الجوالة. ولمن لديه استفسار عن هذه الباقة أو عن كيفية ترقية الذاكرة أو عن هذا الآي ماك بالتحديد، فليتفضل بطرح الأسئلة في قسم التعليقات أسفل هذا الفيديو. ونلتقيكم إن شاء الله في فيديوهات مقبلة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.